تبقى لك الماكلة ديالك هنا، غتبقى ديما سخونة او لا باردة. اشنو اللي درتي فيها انت؟ ديما امركم. السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على lunch box، كلشي على الماكلة خويا. نحتفظ على الماكلة ديالي باش ما تخسرش. مرحبا، اجي نوريكم الموديلات الموديلات والشكيلات، اللهم بارك. هاد الشكاره هادي زوينة بزاف، lunch box شي حاجة زوينة دخلناها اليوم 17/8، تبارك الله والسلعه على النبي. فاش داخله هاد السلعة هادي، ولكن كتدخل السلعة خويا كتمشي في نهارها، نهارها كتمشي. صراحة يسمحوا لي الناس اللي كيجيو ما كيلقاوش السلعة، ولكن دابا غادي تجي غادي تلقى كلشي. علاش؟ la qualité و la quantité عندنا، ويوميا la promo، يوميا الجديد. العائلة ديال سيبوس ها حنا هنا ديما امرقوق. هادي ترموس ديال الكبار ديال الصغار، هنا غادي دي قهيوه ديالك، اتاي، اي حاجة غديرها هنا غتبقى ديما سخونة. la qualité قرب لعندي عافاك. هادي inox، ما كتخسر، ما كتصدى، ما كتهرس، ما حتى حاجة، شي حاجة la qualité. هنا عاوتاني طريقه استعمال عندها هاد اللعيبة هادي، كلشي زوين اللهم بارك. زائد هادي ديال الماكلة بلا inox، راه ال inox هادي ال inox، هانتوما كتشوفوا la qualité. غدير فيها اي حاجة درتيها كتبقى سخونة ولا باردة، بهاد الطريقة هادي كتسد، اللهم بارك. حاجة مخيرة، فيها جوج ديال les boîtes، وفيها هادي الخدمة ديال السلسلة ديالها، اللهم بارك اللهم بارك. السلسلة مخيرة، توب مخير مخير مخير. la qualité في هاد الشكاره هادي هي راه glacière، النهار كامل تبقى لك الماكلة ديالك هنا، غتبقى ديما سخونة او لا باردة. اشنو اللي درتي فيها انت؟ اذا هذه حاجة مليحة، هذه glacière كتحتفظ على البروديه او لا على السخونيه، اي حاجة بغيتي اللهم بارك. عندك بغيت تهزها بهذه الطريقة هذه، تحيد كاع هذه وديرها لداخل، بغيتي تهزها بهذه الطريقة هذه اللهم بارك، راه مزيانه مخيرة خفيفة وظريفه وزوينه، وجامع عليك الشغل ديالك، الماكلة ديالك فين ما مشيتي، اي سافرتي ولا مشيتي للخدمة ولا الوليدات، هذه حاجة زوينة بالحق بواحد الثمن اللي هو مناسب، ثمن مناسب عند سيبوس. كما الشكاره جبنا فيها la quantité باش العائلة ديال سيبوس يستافدوا من هذا العرض هذا ومن هذه ال qualité هذه. ومرحبا بكم، راه الخير موجود، جيو لعندنا واستافدوا. وتحياتي للعائلة ديال سيبوس فين ما كنتو، وحتى الناس اللي بعاد، بالخصوص الناس اللي غادي يبداو معنا اول اسمي، دير abonner و partager باش ديما يوصلك الجديد. في نفس الوقت غتبدا معنا اول مرة غادي تفيرسي لنا وغنصيفطوا لك اي حاجة مع ال transport تجيك حتى للدار، بلا ما تنقل، بلا ما تجري، بلا ما تمشي حتى لشي بلاصة. سيبوس معاكم ان شاء الله، وديما امرقوق.